دابا غنحاول ناخد المثال الاول. تصنتو المثال الاول قالك ادرس قابلية الاشتقاق، قابلية الاشتقاق الدالة اف دو اكس تساوي اكس أس 3 وحدد اف بريم. اف بريم ركزوا معايا دابا، ما حد باقي ما دزناش العمليات على الاشتقاق على الدول المشتقة. كيفاش العملية على الدول الاشتقاق على الدول المشتقة؟ تصنتو حقا دابا نورمالمون اف بريم دو اكس راه كتساوي اكس أس 3 بريم، وهادي راه هي 3 اكس او كاري. علاش؟ حقاش الاشتقاق تاع اكس أس ان بريم راه هي ان اكس أس ان ناقص واحد. هادي باقي ما وصلتش لان، يلا غنديرها معكم في الحصة الجاية ان شاء الله. هادي باقي ما وصلتهاش معاكم، الو غادي ما نديروهاش دابا. شنو غندير؟ ركزوا معايا بشوية. غنقولو هادي قالك ادرس قابلية الاشتقاق الدالة، سمحوا لي قالك على نشوفو قالك على لحقاش داير الحدود ديال طبيعة الحال. ثم حدد اف بريم. شنو غتقول نتا؟ غتقول ليكن عنصرا من خلينا واحد عنصر من هذا. خلينا 5 6 7 8 ناقص 1 ناقص 1 على 2 ناقص 3 على 2. خلينا عدد عنصر من شنو غنقول؟ لندرس اشتقاق ولا قابلية الاشتقاق، قابلية اشتقاق اف في اش غنقول؟ عندنا ليميت، غندير حساب ليميت لما اكس يؤول تاع اف دو اكس موا اف دو سور اكس موا غدير لدينا اف دو اش كتساوي أس 3. إذا ليميت، هاي نكملو هنا، ليميت لما اكس يؤول تاع اف دو اكس موا اف دو سور اكس موا اش كتساوي ليميت بحيث اكس يؤول فيني اف دو اكس، هاي اكس أس 3 ناقص أس 3 على اكس ناقص المتطابقة هادي قيدو شناهي؟ عندك أس 3 ناقص بي أس 3 كتساوي ناقص بي عامل أو كاري زائد بي، هنا كتحط عكس إشارة زائد بي أو كاري. هاهي المتطابقة هاي خصكم تكونو حافظينها. كيشوفوها؟ عطينا الليميت بحيث اكس تؤول تاع اكس أس 3، هاي اكس 3 ناقص أس 3 هي اكس ناقص فاكتور اكس كاري زائد اكس شوف هي بي، اكس هي زائد بي او كاري. علاش؟ على اكس ناقص اكس ناقص غتشطب مع اكس ناقص هذا غتشطب مع هذا. الو غاش غتولي هادي اش كتساوي؟ هاد ليميت اش كتساوي؟ ليميت بحيث اكس يؤول اكس كاري زائد اكس زائد هادي، سمحوا لي راه او كاري. علاش؟ انا نشرح لكم، سمحوا لي عافاكم في هذا الخطا، سمحوا لي عافاكم في هذا الخطا. شوفوا هنا بي او كاري، بي انا عندي في بلاصه بي هي شوف هي اكس و بي هي خاصها تكون او كاري نورمال. او كاري غتبقى ناقص او كاري زائد او كاري، غتعوض دابا اكس غتعطيك او كاري زائد زائد او كاري، هنا عطيك او كاري زائد او كاري زائد او كاري، هنا عطيك 3 او كاري. الوغ الليميت تاع هادي اش كتساوي؟ كنسجلو ان الليميت هادي كتساوي 3 او كاري.
ابارتيان ا ار، غندير التالية ديال ابارتيان ا ار. متفقين؟ غنحاول نمسح السبورة تحاول نكتب خلاصة. شنو نقول؟ بما ان 3 او كاري تنتمي الى ار فان اف قابلة للاشتقاق في ا، وعندك ا عنصر من ار، الوغ بما انها قابلة للاشتقاق في ا، ومنه خصني ندير ومنه اف بريم تاع ا كتساوي شحال؟ 3 او كاري. اف بريم تاع ا كتساوي 3 او كاري. انا دابا عندي ا عنصر من ار خديتو، بما ان اف قابل للاشتقاق في ا فانها غتكون قابله للاشتقاق في ار. علاش؟ لحقاش ا عنصر من ار. ار خذ هو 2 3 4 5، خذ هو 1000 اللي بغيتي. شنو اف قابله للاشتقاق في ار؟ معناه ان اف قابله للاشتقاق في كل عنصر كاين في ار، قابله للاشتقاق في 1 وفي 2 وفي 3 وفي 4 وفي 5 وفي 6 في الناقص 1 في الناقص 2 في الناقص 3 في الناقص 1 على 2 في جميع الاعداد. فهمتوني؟ متفقين؟ دابا عندك ا عنصر من ار، بما انها قابله للاشتقاق في ا او غنسنتو اذا فان اف قابله للاشتقاق في ار، ومنه اف بريم تاع هاد اش تولي اكس، لحقاش ا عنصر من ار، ولا اختارت اف بريم دو اكس، اكس راه هو عنصر من ار، كتساوي 3 اكس او كاري. وهذه ما قلتهاش لكم بويله، قلت لكم قاعده اكس اس 3 ما كتساوي 3 اكس او كاري. متفقين؟ دابا غندوز التمرين واحد اخر. فهمتوا؟ فاهمين لحد دابا معايا فهد؟ متفقين؟ دابا غندوز التمرين واحد اخر، سؤال واحد اخر. اش قالك؟ عطاك قالك ادرس قابلية الاشتقاق الدالة، عطاك جذر اكس كتساوي جذر اكس، واحسب اف بريم. هنا عطاك على المجال 0 بلس لافين، قالك ثم احسب اف بريم لكل اكس من المجال 0 بلس لافين. سمحوا لي داير جي بريم، بقاش عندك داله جي. قاعده كاين عندك اشتقاق جذر اكس بريم هو 1 على 2 جذر اكس. هذه قاعده خصكم تكونوا حافظينها. انا هاد القواعد غنديرهم لكم حتى الحصه المقبله ان شاء الله. علاش غنكتب لكم هاد القواعد؟ دابا انا خاصني نبينها عن طريق التعريف، عن طريق التعريف تاع قابليه الاشتقاق. تاع قابليه الاشتقاق شنو نقول؟ غنقول ليكن بحال الاول ا عنصرا من 0 بلس لافيني. علاش داروا صفر محلول؟ لحقاش دابا الاشتقاق تاع جذر اكس شحال قلنا في الاول؟ هو 1 على 2 جذر اكس. علاش داروا صفر محلول؟ لحقاش ملي غتشق هادي غتخلق لك واحد الجذر غيكون في المقام، غتخلق لك واحد الجذر غيكون في المقام، جذر اكس غيكون في المقام. والمقام كيف كتعرفوا؟ خاص يكون كيخالف الصفر، هادشي شحال الاول. فهمتوني؟ لحقاش الا شقيتو هادي غتعطيكم 1 على 2 جذر اكس. دي قاعده خاصكم تكونوا حافظينها. المهم انا في الحصه المقبله غنحاول نكتبهم لكم. ركزوا معايا. ليكن ا عنصر من هاد المجال، غنقولوا حساب ياك ليميت لما اكس يؤول ا تاع اف دو اكس موان اف دو ا سور اكس موان ا. لدينا اف دو ا كتساوي جذر ا. فهمتوني دابا فهاد؟ اذا ليميت بحيث اكس يؤول ا تاع اف دو اكس ناقص اف دو ا سور اكس موان ا اش غادي تساوي؟ ليميت بحيث اكس تؤول ا يعني اف دو اكس هي جذر اكس ناقص جذر ا على اكس ناقص ا. هادي اش غنضربها دابا؟ غنعوض جذر ا ناقص جذر ا هي صفر، ا ناقص ا غتعطيك صفر لا صفر، وفورم انديتيرميني من شكل غير محدد.
الوغ غتضرب فوق اش غتضرب في المرافق. اش غتعطيك؟ غتعطيك الليميت بحيث اكس تساوي ا تاع ها شنو هو المرافق تاعها؟ هي جذر اكس ناقص ا ناقص جذر ا عفوا، ياك سمحوا لي نمسح هادي، عامل جذر اكس زائد جذر ا متفقين. علاش؟ على اكس ناقص ا عامل جذر اكس ناقص زائد جذر ا. دابا ضربت في المرافق وقسمت عليه. هذه متطابقة من الدرجة الثانية. ها هي ا او كاري ناقص بي او كاري كتساوي ا ناقص بي عامل ا زائد بي. فهمتوني؟ الو غادي شحال تولي؟ ليميت اكس تساوي ا تاع جذر اكس او كاري ناقص جذر ا او كاري على اكس ناقص ا عامل جذر اكس زائد جذر ا. هادي متطابقة، هادي او كاري غيحيد لك جذر، غتعطينا ليميت اكس كتقول ا اكس ناقص ا على اكس ناقص ا عامل جذر اكس ناقص جذر ا. فهمتوني؟ غنحاول نمسح السبورة باش نحاول نكمل لكم هنا. اش غادي تساوي؟ هادي غتشطب مع هادي، غتبقى ليميت بحيث اكس تساوي ا تاع واحد على جذر اكس زائد جذر ا. غنعوض الاكس ا غتولي واحد على جذر ا زائد جذر ا اللي هي واحد على جوج جذر ا. هاي فاهمين حدا معايا في هادي عفاكم ولا لا؟ متفقين؟ دابا تصانتوا لي الله يرحم بال الوالدين، تصانتوا دابا متفقين حدا معايا في هادي؟ متفقين؟ دابا قال لك ادرس قابلية الانشقاق تاع الدالة على هاد المجال. دابا كيف كتشوف ا؟ خديتي عنصر من هاد المجال، برافو عليكم. كيف خرجت لك؟ هادي غدير هادي غدير لها ابارتيان ا ار. متفقين؟ لحقاش الليميت تاع هادي عطاتك هادي، وغتقول اذا الليميت تاع هادي اش كتساوي؟ خلاصة كتساوي واحد على جوج جذر ا ابارتيان ا ار. متفقين؟ وغادي تمسح السبورة وغتقول الاستنتاج اذا اف قابلة للاشتقاق على ا، قابل للاشتقاق ا. متفقين؟ ومنه اف بريم دو ا اش كتساوي؟ واحد على جوج جذر ا. كيعطيك اف بريم دو ا كيكون هو هاد الناتج. متفقين؟ هو الخارج الخارجي. بما ان ا عنصر من هاد المجال هذا، يعني ا كي غيقدر يكون واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية حتى زائد ما لا نهاية. الوغ واش غنستنتجو؟ وبالتالي غنستنتجو ان اف غتكون قابلة للاشتقاق على المجال زيرو بلس لانفيني كامل، لحقاش ا عنصر من هذا المجال، وبما انها قابلة للاشتقاق ا فانها قابلة للاشتقاق في هذا المجال. متفقين؟ ومنه اف بريم دو اكس اش غتساوي؟ الا ردينا هاد ا اكس، لحقاش ا كتنتمي لهذا و اكس تا هو كينتمي لهذا، اكس كينتمي لهذا المجال و ا كينتمي لهذا المجال، يعني اكس نقدرو نرومبلاسي ب ا، يعني اش غتولي؟ كتساوي واحد على جوج جذر اكس. متفقين؟ دابا غنزيد لكم السؤال من عندي، قلت لكم دابا ادرس، فهمتوا لي؟ ادرس اشتقاق اف على يمين الصفر، وغنشرح لكم علاش عطاكم الصفر محلول. ادرس اشتقاق اف على يمين الصفر. كي غدير ليميت، تسب ليميت تاع جي دو اكس، ودرس اشتقاق جي، لحقاش عندي جي ما عنديش اف، عندي جي ما عنديش اف. متفقين؟ ناقص جي دو زيرو سور اكس موان زيرو، بحيث اكس يؤول زيرو. اش غتساوي؟ ليميت، دابا انا خصني ندير حساب هادي، هاي حساب هادي نورمال، خصني ندير حساب هادي على اليمين، عفوا شوف واحد الخطأ درتو، خاصني ندير صفر بلوس، منتبهش، سمحوا لي عافاكم، خاصني ندير صفر بلوس ضروري، لحقاش عندي على اليمين تاع الصفر. متفقين؟ اشنو غندير؟
حساب هذا غندير لدينا جي دو زيرو اش كتساوي؟ هي جي دير زيرو هي زيرو. إذا ليميت لما إكس يؤول زيرو بلس تاع جي دو إكس ناقص جي دو زيرو على إكس ناقص زيرو اش كتساوي؟ ليميت حيث إكس يؤول زيرو بلس تاع جي دو إكس هي جي دو إكس ناقص جي دو زيرو هاي زيرو على إكس ناقص زيرو اش كتساوي؟ ليميت بحيث إكس تؤول زيرو بلس تاع جي دو إكس على إكس هاي. هذه ملي غنعوض اش غتولي؟ جذر زيرو على زيرو هي زيرو على زيرو، هي شكل غير محدد. الفكر ما كيفاش غتحددو الشكل غير محدد، كيفاش غتحيدوه؟ ساهله. اش غندير؟ غنضرب فوق في يدر ونقسمو لتحت، غتعطيني ليميت ياك لما اكس يؤول زيرو بليس. كاين عندك 2 طريقات. ها الطريقه الاولى اما تضرب هاد الجدر في اكس في جدر اكس وتقسم عليه اللي يولي مقسوم على اكس جدر اكس اللي هو يولي ليميت لما اكس يؤول زيرو بلس تاع جدر اكس جدر اكس هي جدر اكس او كاري على اكس جدر اكس. جدر اكس او كاري شحال؟ هو اكس. الو غيولي ليميت اكس على اكس جدر اكس لما اكس يؤول زيرو بلس اكس غتشطب مع اكس اش غتبقى؟ غنمسح هاد السبوره غتبقى ليميت حيث اكس يؤول زيرو بلس واحد على جدر اكس اللي هي واحد. متفقين؟ دابا درت الطريقه الاولى عقلوا على النتيجه اللي عطات. دابا نوريكم الطريقه الثانيه. الطريقه الاولى ضربنا في جدر مربع، برافو. الطريقه الثانيه شنو غنشدو؟ هاد اكس غنبغي ندخل عليه جدر مربع، ولكن قبل ما ندخل عليه جدر مربع خاصو يكون موجب، تيكون موجب. دابا اش غدير؟ على يمين صفر لدينا اكس اكبر من الصفر. علاش؟ حقاش جدول الاشاره ديال اكس هاو اكس كتنعدم في زيرو، هنا كدير اشاره ا بلس والعكس اشاره ا موال. ها هو اليمين تاع الصفر صفر بلس كنديرو اكس بوزيتيف. هاي متفقين؟ اذا شتقول؟ اذا جدر اكس او كاري غيساوي اكس. الوغ هاد اكس غنرومبلاسيه بجدر اكس او كاري ومنه غنمشي لا ليميت حيث اكس يؤول زيرو بلس تاع جي دو اكس ناقص جي دو زيرو على اكس ناقص زيرو اش تساوي؟ ليميت حيث اكس يؤول زيرو بلس تاع جي دو هادي هاي. اش قلنا هاد؟ غندخلو عليه هاد اكس باش نرومبلاسي بجدر اكس او كار. ها عافاكم عقلوا على هاد. قبل ما تدخلوا جدر على شي حاجه خاص يكون هذاك خاص يكون داك العدد موجب، خاص يكون داك العدد موجب، تيكون داك العدد موجب ضروري. هاي جدر اكس، جدر اكس غتشطب مع جدر اكس اش غتبقى؟ غتبقى ليميت تاع واحد على جدر اكس لما اكس يؤول زيرو بلس. هاي ليميت واحد على جدر اكس لما اكس يؤول زيرو بلس. هاد النتيجه عافاكم واش هي اللي خرجتنا قويله؟ هي اللي غتعطينا قويله. الوغ واش غتساوي ملي غتعوض اكس بزيرو؟ غتعطيك واحد على زيرو على اليمين تاع زيرو كي كتكون اكس بوزيتيف موجبه، بما ان فيها جدر مربع، جدر مربع كي كتعرفوا دائما موجب، الوغ غتكون زيرو بلس هي بلس لافي. اذا اش غنستنتجو؟ ان الليميت تاع هادي غتساوي بلس لافي. دابا كيف كتشوف واش عطاتك عدد ولا عطاتك بلس لافي؟ عطاتنا بلس لافي ما عطاتناش عدد. الوغ شنو نقول؟ غنقول اذا اف غير قابله للاشتقاق على يمين الصفر. هادشي شنو ما عطينك الصفر دابا عطاولك محلول، لو كنت كانت قابله للاشتقاق فيه كان غيعطيك مغلق. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين. واصلا اصلا حنا ملي حسبنا جي بريم، ملي كنا كتبنا هنا جي بريم دو اكس كتساوي واحد على جوج جدر اكس، عندك جدر اكس كي خصو يكون بما انه كاين في المقام خاصو يكون موجب ويخالف الصفر. هادشي عاطينك الصفر محلول. متفقين. دابا غندوز لمثال اخر صنتو، نحاول نمسح السبوره ندوز لمثال اخر. اش طاق في المثال؟ قال لك لتكن ال دالة معروفة بما يلي.
نعطيك فيها دابا سينيس إكس، الدالة المعرفة على ار، هذه دالة ديفيني على ار، معرفة على ار. المهم قالك نعتبر الدالة ال دو اكس اللي كتساوي سينيس اكس معرفة على ار. سؤال قالك بين أن ال قابلة للاشتقاق على ار، وحدد الدالة المشتقة، حدد الدالة المشتقة ل ال، يعني حدد الدالة المشتقة تاع السينيس، يعني الدالة المشتقة لدالة السينيس، هاي لدالة السينيس. نورمالمون انت اللي بغيت تحدد الدالة المشتقة تاع دالة السينيس ساهلة، اش كدير؟ سينيس اكس بريم وكتشوف الدائرة المثلثية، هاي كتقول هنا كاين السينيس، هنا كوسينيس، هنا موان سينيس، هنا موان كوسينيس. الشقة تاع السينيس هو الكوس، يعني سينيس اكس بي هو كوس اكس. ولكن هنا شنو هو السؤال قالك عقل، قالك بين ان السينيس دالة قابلة للاشتقاق على ار. السينيس اش قلت لكم قويله في الاول؟ قلت لك السينيس والكوسينيس ديما دوال كيكونوا قابلين للاشتقاق على ار، هادي شكلتها لك في الاول، قلت لكم في الاول ملي كشفت لكم دوك القواعد تاع الاشتقاق. ودالة طونجونت قابلة للاشتقاق على ار محرومة من بي سور دو بلس كابي. هادشي كتبتو. دابا حنا نحاول ما يمكن بينو قابل للاشتقاق على ار. شنو نقول؟ تصنتو غنحاول نمسح السبورة. هادشي تنديرو معكم في الحصة المقبلة ان شاء الله. غنقول ليكن ا عنصرا من ار، غنديرو لنبين ان ال دالة قابلة للاشتقاق ا. دابا الا بينتها قابلة للاشتقاق ا فإنك كتبين قابلة للاشتقاق ار، لحقاش ا عنصر من ار. غنديرو حساب ليميت تاع اف دو اكس ناقص اف دو ا على اكس موان ا كون اكس طونفير ا. شنو نقول؟ لدينا اف دو اش كتساوي هي سينيس ا. متفقين؟ غنكملو. اذا ليميت بحيث اكس يؤول ا تاع هاد اف دو اكس ناقص اف دو ا على اكس ناقص ا كتساوي ليميت بحيث اكس يؤول ا. فين اف دو اكس؟ سمحوا لي راه ما عنديش اف دو اكس، انا راه خصني ندير صار سمعت الاخطاء، عافاكم سمحوا لي هذا الخطا هذا. راه عندي ال ما عنديش اف. المهم راه انا كنخطا بهاد المرات، سمحوا لي راه عندي ال ما عنديش اف، راه عندي الداله ال. متفقين؟ اش كتساوي؟ كتساوي سينيس اكس ناقص سينيس ا على اكس ناقص ا. دابا غنحاول نكتب لكم الليميت ديال السينيس والكوسينيس اللي كنعرف. كنعرف الليميت خاص اكس ديما يؤول زيرو تاع سينيس اكس على اكس كتساوي واحد، عقلوا على هادي. وكنعرف تاع كوس، دابا هادي تاع السينيس تاع كوس، هاي كنعرف الليميت تاع واحد ناقص كوس اكس على اكس او كاري كتساوي واحد على جوج. لما اكس يؤول زيرو خاص ديما اكس يؤول زيرو. انا عندي في هاد الحال اكس يؤول ا، الوغ شنو غندير؟ غندير واحد التغيير متغير باش نخلي اكس يؤول زيرو. غندير نضع تي تتساوي اكس ناقص ا. اذا ونجيب هاد اكس منها، اكس كتساوي هاي بلاتي اكس كتساوي تي زائد ا. برافو متفقين؟ نمسح هاد السبورة عافاكم. شنو غندير؟ ومنه من اكس يؤول ا فإن تي ليش غيؤول ا ناقص ا، اكس عوض ا ناقص ا هي زيرو. متفقين ياك؟ متفقين. وبالتالي اش غتولي؟ ليميت لما اكس يؤول ا تاع اف دو اكس تاع هادي، بالتالي
ليميت لما إكس يقول أ تاع إل دو إكس ناقص إل دو أ على إكس ناقص أ، اش غيولي يساوي؟ ليميت بحيث تي متغير جديد يقول زيرو، إكس ناقص أ وضعتها هي تي، إل دو إكس إكس وضعتها هي تي زائد أ، يعني إل تاع تي زائد أ ناقص إل دو أ. ولكن ركزوا معايا، أنا مخصنيش ندير بحال، خاصني ندير هادي كتساوي ونمشي للمرحلة الأخرى اللي درت فيها التغيير المتغير. فين هي المرحلة الأخرى؟ هاهي، يعني خصني ندير هنا، خاصني نديرو بالتالي بحال ليميت لما تي يقول زيرو، لحقاش هاي تي كيقول زيرو تاع عندي هنا سينيس إكس، خاصني نرومبلاسي إكس تي زائد أ، هنا تولي سينيس تي زائد أ ناقص سينيس أ على أ، بحال خاصك ديرو. توصل للمرحلة الأخرى تكتب شوف، ملي درتي ناضع تي كتساوي إكس ناقص أ، إذا إكس جبتي إكس منها ياك، ومنو عندما إكس يقول أ إذا تي كيقول زيرو. متفقين؟ دابا هادشي ما عندي ما يتسالكش، برافو عليكم. دابا ملي جيتي لهنا اش غتكتب؟ غتكتبو بالتالي ودير ليميت لما إكس يقول أ تاع إل دو إكس ناقص إل دو أ على إكس ناقص اش كيساوي؟ على إكس ناقص أ، اش كيساوي هاد؟ غيساوي وغتجي للنهاية الأخرى اللي وصلتي لها، هادي غيساوي ليميت دابا المتغير الجديد هو التي، لما إكس غنعوضوه بالتي، تي كيقول زيرو، هاد إكس غنعوضها بالتي زائد أ، ها إكس كتساوي تي زائد أ ناقص سينس أ غتبقى، علاش؟ هاد إكس ناقص أ شناهي هادي؟ هي التي. سمحولي على الخطأ، إكس ناقص أ راه هي التي، عافاكم سمحولي على الخطأ، إكس ناقص أ هاي هي التي، أنا كنعتذر على الخطأ سمحولي عافاكم، إكس ناقص أ راه هي التي، شوف هاي هي التي. متفقين؟ دابا غتكتب العلاقة تاع إكس أ زائد بي، العلاقة ديال الحساب المثلثي، العلاقات هانتوما سمحولي عافاكم غنحاول نكتبها هنا، هاي سينيس أ زائد بي اش كيساوي؟ سينيس ديال الفرضية يعني الزائد غتبقى كيساوي سينيس أ كوس بي زائد سين وكيتقلبوا في التالي، يعني كتولي سين المهم نحيد الدالة كتولي سين بي كوس أ كيتقلب، بي كيولي في سينيس و أ كيولي في كوسينيس، غنطبقو هذا اش غتولي هاد؟ غنمسح هادي عافاكم، غتولي كتساوي ليميت لما تي يقول زيرو تاع سينيس تي زائد أ، أ عندي تي و أ عندي بي، شوف بلاصة بي عندك أ وبلاصة تي عندك أ، أنا واش تولي سينيس أ يعني سينيس تي، هاهي كوس بي يعني في كوس أ، هاهي سينيس دالة الفردية يعني الزائد كتبقى، يعني الدالة الفردية كتحافظ على الرتابة، سينيس بي يعني سينيس أ، هاهي شوف بي هي أ في كوس أ يعني في كوس تي، هاي خط كسر ناقص سينيس أ ها هي على تي، برافو. دابا وصلتي ليه؟ شوف هنا باش تعمل هنا، شوف هي هنا باش تعمل هنا كاينه سينيس أ وهنا سينيس أ، تقدر تعمل بها سينيس أ سينيس أ. متفقين؟ يعني غتولي ليميت بحيث تي تقول زيرو تاع سينيس تي كوس أ زائد نعملو هنا بسينيس أ، هاي سينيس أ عامل غنمسح هادي عامل عامل كوس تي ناقص واحد على تي. متفقين؟ دابا في القواعد اش كتبت لكم القواعد تاع السينيس؟ هاي ليميت سينيس إكس على إكس يساوي واحد لما إكس يقول زيرو. دابا هادي شنو خصني ندير ملي وصلت ليه؟ ساهلة، خاصني هاد المقام خصني نفرق. كيفاش تفرق؟ كيف نفرقو؟ عندك أ زائد بي على سي، هي أ على سي زائد بي على سي، يعني كل واحد غتعطيه حقو في التي. متفقين؟ دابا اش تولي تساوي؟ ليميت لما تي يقول زيرو تاع سينيس تي كوس أ على تي زائد سينيس أ فاش عامل كوس تي ناقص واحد
على تي. متفقين؟ غنحاول نمسح التصبر باش نحاول نكمل لكم هنا. اش غادا تساوي هاد؟ غادا تساوي وغنكمل لكم هنا ليميت بحيث تي تؤول لزيرو تاع هاد سينيس تي خص تكون تحت تي. بقى شوف سينيس اكس على اكس كاينه قاعده هاي سينيس تي على تي كوس ا. داك الازاحه شويه تاع كوس ا بعدته زائد تاع سينيس ا بعدها حقاش كاينه كوس. عندناش كاين واحد ناقص كوس مقلوب. علاش عندك كوس تي ناقص واحد؟ هنا باش خص تعمل هنا واحد ناقص. الا عملتي بواحد ناقص غتولي بلاص زائد اش تولي ناقص سينيس ا عامل عندك في بلاصه واحد كاين ناقص غتولي واحد زائد حدا الكوس كي داير اشاره زائد هذا الكوس هادي راه هي زائد بحال هذا الكوس كاين الزائد الو غتولي ناقص كوس تي على تي. اش تساوي ليميت بحيث تي تؤول لزيرو تاع سينيس تي على تي كوس ا ناقص سينيس تي غندير ازاحه شويه سينيس تي سينيس ا عفوا فاش واحد ناقص كوس تي على تي. انا هنا عندي اكس اوكار يعني حتى خاص تكون عندي تي اوكار. علاش خاصني ندير غنضرب في تي ونقسم على تي. متفقين؟ غتعطيني ليميت تي اول زيرو سينيس تي على تي كوس ا ناقص سينيس ا فوا تي عامل لواحد ناقص كوس تي على تي اوكار. راكزو معايا دابا مزيان. دابا وصلنا دابا للتعويض. نمسح دابا السبوره باش تحاول نعوض. دابا هادي شحال هادي سينيس تي على تي ليميت تاعها واحد غادي كتساوي واحد في كوس ا ناقص سين ا. هاي هادي راه كتساوي يعني هادي كتساوي هادي سين ا تي باش نعوضها بزيرو تي كتقول زيرو في زيرو فاش هادي شحال هادي ليميت تاعها هاي واحد على جوج واحد على جوج. هاد ا راه بوحدها يعني هاد سينيس بوحدها من الصفر ما داخلش مع ا. متفقين؟ واحد في كوس ا هي كوس ا سين ا في زيرو في واحد على جوج هي زيرو اش كتساوي كوس ا. علاش كوس ا تنتمي الى ار؟ حقاش ا عنصر من ار بحال ا كيساوي مثلا بي على ستة بي على ستة كتنتمي ار كوس بي على ستة واش ما كتنتميش ار كوس بي على ستة راه كتنتمي ار تاني. الا خديتي مثلا بي على 4 ا بي على 4 خديتي هي بي على 4 بي على 4 فيكم واش ما كتنتميش ار ولا كتنتمي ار بي على 4 كتنتمي ار كتنتميش ار بي على 4 كتنتمي ار. الوغ كوس بي على 4 شحال هو يجدر جوج على جوج كينتمي ار تاعو. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ عافاكم واش متفقين معايا دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غنحاول نكمل ركزوا معايا. غنديرو اذا ليميت لما اكس يؤول ا تاع ال دو اكس ناقص ال دو ا على اكس ناقص ا كتساوي كوس ا. غنقول استنتاج ابارتي ا ار. غندير اذا ال قابلة للاشتقاق في ا و ا عنصر من ار ومنه وغندير ومنه اف بريم دو ا كتساوي كوس ا. ال ماشي اف ال عافاكم سمحوا لي على هاد الخطا ال بريم هاي ال بريم دو ا الاشتقاق تاعكم الاشتقاق تاع ال بريم راه هو هذا. متفقين؟ دابا الاشتقاق تاع هادي راه هو هاد المعامل حقاش قلنا اف بريم كتكون هي هادي هي هاد ال. دابا ال عندي كوس ا هاي دابا الاشتقاق تاع اف بريم كيكون هو هاد الخارج اللي خرجت من هاد الليميت. علاش؟ حقاش قاعده اش كتقول الا كان الليميت لما اكس يؤول ا تاع اف دو اكس ناقص اف دو ا على اكس ناقص ا كتساوي ال فانها قابله للاشتقاق في ا وكتكتب اف بريم دو ا كتساوي ال هي اف بريم عندي ال يعني ال بريم دو ا عند اكس يؤول ا كتساوي كوس ا اللي هي ال. متفقين؟ غنحاول دابا نمسح السبوره شنو نقول
وبما ان ا عنصر من ار و ال قابل للانشقاق ا، فإن مش قابل للانشقاق ار، عندك ا عنصر من ار، يعني ا يقدر يكون واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة ناقص واحد ناقص جوج ناقص ثلاثة ناقص أربعة ناقص خمسة. ال قابل للانشقاق في واحد، يعني قابل للانشقاق في جميع الأعداد اللي كاينين في ار. علاش؟ لحقاش ا عنصر من ار، وبما ان ال قابل للانشقاق في جميع الأعداد اللي كاينين في ار، فإن ال قابلة للانشقاق في ار. فاهمين؟ هذا غنديرو منه، وهنا غنديرو بالتالي فإن، وبالتالي هاي، وبالتالي فإن ال قابل للانشقاق في ار، ومنه ال بريم دو اكس، لحقاش عندي اكس عنصر من ار و ا عنصر من ار، اكس عنصر من ار. تصنتو دابا اش كانت عندي الدالة؟ كانت عندي ال دو اكس كتساوي سينيس اكس معرفة على ار، ياك؟ في الاول شنو هي هادي معرفة على ار؟ معنى ان اكس كينتمي ل ار، معنى ان لكل اكس كينتمي ل ار ال دو اكس كتساوي سينيس اكس. هذا هو المقصود تاعها. متفقين؟ بما ان ا عنصر من ار اكس و اكس عنصر من ار، شوف عندي ا عنصر من ار وهاد اكس عنصر من ار، الوغ ا نقدر نبدلوه بلاص اكس، نقدر نبدلوه بلاص اكس، يعني غتولي تساوي كوس اكس، يعني ا بدلتو اكس. علاش؟ لحقاش ا عنصر من ار و اكس عنصر من ار. متفقين؟ متفقين. بهاد الحصه غنكتفي معكم بهاد القدر هذا. في الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول ندوز لكم الفقره الاخرى من الشقق ان شاء الله. يلا نخليكم دابا في امان الله.